انا نفسي اقول للناس اللي بيقعدوا يشتموا وبيتكلموا، لو كل واحد فيهم فتح السيلفي قبل ما يكتب comment ويشتم، والله هيراجع نفسه 1000 مرة. كبس كبس باو كبس. ايه؟ اي والله. اصبح. اسفين انسدي بقى، غلطنا بحقك، مانك غشيمه. والشمسيه دي لايقة عليك يا هيا. انت شايف ايه؟ ما انا مش بقول على رايي على نفسي، لازم انت اللي تقول. طالعه مثل بريدات بوردا. الست الحلوة بتتعرف من ايه يا هيا؟ ادبها، احترامها، لسانها، ريحتها. ريحتها؟ ريحتها، لان في بنات استغفر الله العظيم يا رب. نفتح الشبابيك 5 دقائق بتروح الريحة. لازم البنت تهتم بالنظافة الداخلية قبل الخارجية. عم شو هالعيشه هاي يا ربي؟ مناين بده يلاقيها الواحد ولا مناين؟ من الشأن الخارجي ولا من الشأن الداخلي؟ يقصف اعماركم قص. خارجية الناس بتشوف المظاهر وكل حاجة، بس الداخلية اهم. لازم يكونوا حلوين من برا ومن جوا كمان. ليش بقى من جوا؟ من شو بتشكي؟ الرجالة بتحب ايه يا هيا؟ البنات. يا عيب الشوم، يا عيب الشوم. لك انا ما فحرمه الا بعيني، نسوان الدنيا كلهم بعيني. حاجة معروفة، البنات والستات والنسوان والمزز. انت من يوم يومك بفكر يا اما بالجيش يا اما بالنسوان يا اما بالمصاري، انا شو جنبي عمالك كلها؟ اسمعوا لهالشوفة. متهمه دائما انك انت عامله عمليات تجميل. نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. تجميل ولا كله طبيعي؟ فين فين لو يا هيا؟ والله والله ما في، انا نفسي اعمل حاجة على فكرة، يعني لو في دكتور تجميل يتبناني انا معاه. انا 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 نفسي احدد الفك، ممكن انفخ شفايفي. اكثر من هيك ببقى. لك ما هيك قصدي، ان انا اطور من نفسي اكتر، ان انا اشتغل على نفسي اكتر. شغل شو هذا اللي بده اياه يعني؟ مثل شو هالشغل؟ انا في كل مرة بحاول فعلا اشتغل على نفسي اكتر، بس حابة ان انا في كل مرة الفت الانتباه بطريقة حلوة، مش علشان اثير الجدل. حيعيط من الايمان والتقوى. تثير الجدل ولا تثير الغرائز؟ كل واحد وعلى حسب نيته بقى، ربنا يديك على قد نيتك. يحرق عريسك. المرأة ما كانش الرسول وصى بيها وقال رفقا بالقوارير. المرأة أكيد ربنا خلقها من ضلع الراجل. لا أكيد. فالمفروض إن الراجل يعرف يحتويها، لو ما عرفش يحتويها يبقى أنا آسفة، هو مش راجل. إيه؟ لك ما عيب عليك تحكي عن الرجال، الرجال كله شرف، نزاهة، أمانة، وفاء، محبة، تفاني، تهاني، سعاد. إيه الجو السري العربي والكلام ده؟ لا لا لا، أنا يوم ما أفكر هفكر إن أنا أختار راجل، مش سري عربي ولا الكلام ده. كلكم بتقولوا كده. أكيد محتاجة راجل يكون مقتدر ماديا، لكن مش ثري عربي، لا. راح يطوب لها البيت باسمها، وكل آخر شهر راح يخصص لها راتب 5000 ورقة. طيب. أنا تقريبا عندي وسواس إن الطقم اللي بلبسه مرة ما بحبش أكرره. لشو هالفشخرة يعني؟ ركزي على نفسك واختاري الملافظ اللي بتقوليها وهتنجحي والله. بدل ما تقعدي تبصي على الناس بصي لنفسك أولى. يا فنانة مشاكلك الشخصية حاجة وشغلنا أرجوكي. تحب تكوني curvy ولا تحبي تكوني فرنساوي؟ لا، ما بحبش الفرنساوي، لا لا. الست ست يعني، الفرنساوي تيجي تمسكها كده تلاقي عظم وبتاع، لا. ليش؟ لحتى الصبح إذا مسكنا فخدة الدجاجة هيك من العظمة، اللحمة لحالها تسلت منها، فهمانة؟ نص حزني ضحك. لحمة لحمة صح.